والله سلامتكم على الله إن شاء الله. يقولون والله أعلم أن أبو هلال على مدة أبو زيد وحسن بن سرحان شيخ أبو هلال إن تمالوا بمشايخ أبو هلال ومراهم وقالوا أبو زيد رجال ما لقينا فيه خملة ونبي نجربه، ما عاد معه من أمواله إلا ناقة ضيفها الضيوف ويحطها في واجباته، ومع ناقة غزيرة لعياله وضيفانه وجيرانه. ذي الناقة يقولون الله أعلم كم هي الدر. يوم تمالوا أبو هلال انهم يلفون عليه قال شيخ أبو هلال حسن بن سرحان ويقولون انه خال ابو زيد، قال ما انتم جايين عند ابو زيد تبهتونه ولا تبدلون بهتتكم شيء، كل رجال يعقل ناقة من خيار ابله. هذه الاماره اللي تبغون تقبلون على ابو زيد 80 رجال، اعقلوا 80 ناقه. إن جيتوا ابو زيد وضيفكم ضيفه يجيبها من اي مكان يستاهل العلم الطيب، وتروا ما هم خابرين معه الا ناقه. قالوا ان كان ذبحنا ناقته فعز الله ان ابو زيد انه ما فيه فشله، وان كان انه تغالاها فلا عاد معه من الامور الا الله ثمث الناقه. قالها ما انتم برايحين الا قد عقلتوا 80 ناقه. والله اعلم هو حسن بن سرحان شيخ أبو هلال هو معهم ولا ما هم معهم. هذه روايه وان شاء الله انها صحيح. قال اقبلوا عليه ويوم بدوا عليه ما ادري على خيله ولا على رجولهم شافتهم زوجته عليا وعرفت ربعها أبو هلال مشايخ أبو هلال صاحت قالت يا بحنن تلفتها من شوفت الضيف في القسا وقل له فز هذا قد الضيف قايم. التفت يا ابو زيد لهم مشايخ أبو هلال قال يبري لهم منكم من غزيره عليها من اولاد الرجال العزايم. صاحت المره الثانيه مره قالت تكفى يا ابو زيد يا من بضيفاننا ويا من بجارنا ويا من بناي الليل المدح دايم. قال لها ابو زيد رابع كلمه الا حامت حوايمها وغشت قدورها وادعي لنا من كان يبغى الولايه. هم اخذ الحربه تضرب نحر الناقه ليهدوا ارحبوا يا ابو هلال. قال الله يكفينا شرك وشر خالك حسن بن سرحان، ها قد معك 80 ناقة ومر بها خالك. قال من كان مثلي وابن سرحان خاله عليه الليالي ما ابتدانا همومها. هذه قصص الله اعلم انها صحيحه وان شاء الله صحيحه ان شاء الله. هذه من حسن بن سرحان فيه المثل اللي يقول الشاعر فيه، يقول حسن يمدح نفسه يقول انا حسن ماني بطراد زله، انا حسن ماني بطراد زله ولا بطراد الحكي من قعورها، وانا حسن ماني بفرخ حمامه قريب مهواها لي جانب هورها، وانا حسن ما جات بي قرويه ولا درجتني توبيبا ندورها، وانا حسن لي خاصمت لي قبيله صالحت الاخرى قبل يلتم شورها. هذه من سوالف الاولين والعلوم الطيبه. والله يغفر ذنبنا وذنبكم.